لمحبين سلطة التونة والباستا هي الوصفة لكم. بصراحة أنا مو من مفضلاتي أبدا هي السلطات، بس حبيت أعملها وجربها معكم. يلي بيحبوا هيك سلطات رح تعجبكم كتير. المكونات عبارة عن باستا مسلوقة، تونة، مخلل خيار أو مقتة، بازاليا وجزر، خس، فليفلة ملونة، ذرة، والصوص مايونيز، ملح، خردل، زيت زيتون، وشوية خل وليمون، طبعا فلفل أسود نسيت صوره. وهلا رح نضيف المكونات كلها فوق بعضها. شايفين؟ آخر شي التونة، طبعا فضيت الزيت منها وكل السوائل منها قبل ما أضيفها فوق السلطة، ورح نضيف الصوص كله ونخلطه كتير كتير منيح، ومنقدمه قبل ما نقدم السلطة هيك بشي ربع ساعة مو أكتر، ومنحركها كلها مع بعضها. وهيك بيطلع شكلها النهائي. مع اني ما بحب التونة ابدا، بس الا انه هي يلي بيحبوا هالاكلات حتطلع طيبة. والف صحة وهنا.